علي من العراق، بارك الله فيك ورضي الله عنك. الحمد لله الذي فتح على قلبك، الحمد لله الذي هداك. هذه نعمة من نعم الله. فإن المسلم يجب عليه أن يصلي في اليوم والليلة 5 صلوات فرضهن الله عز وجل على العباد. بالنسبة لقضاء هذه الصلوات، هذه مسألة خلافية بين العلماء. من أهل العلم من يذهب إلى وجوب قضائها لأن ذمة المسلم مشتغلة بهذه الصلاة، ومن أهل العلم من يذهب إلى أنه لا يصليها، وإنما يبدأ الآن بالمحافظة على الصلوات ويكثر من النوافل والتطوعات. ومن أهل العلم من يفرق بين الأيام إذا كانت قليلة أو كثيرة، بما يعني معناه هل في مشقة أو لا. عموما أخي الفاضل، الذي أرى لك بأنك لا تقضي ما سبق إذا كان لسنوات طويلة، وإنما تلتزم الصلوات الخمس مع الجمعة، تكثر من صلوات النافلة سواء المقيدة أو المطلقة، مثل السنن الرواتب، سنة الضحى، عندك قيام الليل، صلاة الوتر، وتكثر من النفل المطلق أيضا في أوقات غير النهي. وإذا كان عندك خير تصدق يعني حتى لو كان بشيء قليل. أيضا تبر والديك، أحدهما أو كلاهما، تبر والديك، تصل أرحامك. هذا كله من المكفرات بإذن الله سبحانه وتعالى.